وصفة طبية؟ ما معي وصفة طبية. ها شفت، ما معك وصفة، كيف بدي أعطيك؟ ما بقدر أعطيك من عندي. مرحبا، أهلا، أهلا وسهلا. تعطينا لتر ويسكي؟ لك رومانون، أنت فايت على صيدلية. شو؟ وإذا صيدلية ما في ويسكي؟ لك حبيبي اطلع اطلع، دبرها هيك هيك. لك يا طوبورني، هون صيدلية ما في ويسكي، اعطينا بيرة منمشي حالنا بالبيرة. شو هاي بيرة ايه؟ انا بورجيك، لا تقلق الشرطة. الو، في عنا واحد هون فايت على الصيدلية لعندي عم يعمل مشاكل. ما دخلكن؟ ادبر راسي لك. طيب bye. شو ما طلع معك شي؟ عم ايش بدنا نلاقي له حل هاد؟ طيب تكرم استاذ، رح اعطيك شو ما بدك، كل شي موجود، بس بدي عزبك تعطيني الوصفة الطبية. وصفة طبية؟ ما معي وصفة طبية. ها شفت، ما معك وصفة، كيف بدي اعطيك؟ ما بقدر اعطيك من عندي.